امنيتي. اي. اغلط واجي ومثل بهات الخلق تقعد تحاسبني. الله. وتفقدني وقت الاكل واعرف بروحي مهم من تنشد امي علي بعد زعلان مني. الله. يا سلام. الله. بويا كنت من طقله طفل ثار احترامه كل هذا الظل بالدرب وببيتنا السبل. الله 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 الله. اكبر تجاوز لك من امي تغلط علي وتجرني منها غصب وتقلها انا الى وبتكذب تلودني. الله. يا سلام، احسنت. شي رجع ذاك الوقت الصيع علي شي وكح واشبق فراشي برعب واتغطى من خوفي. يا سلام. وقلبك يردك علي جو المخدة الصبح عايف لي مصروفي. الله. احسنت. شي رجع ذاك الوقت. احسنت. شي رجع ذاك الوقت تصيع علي شي وكح واشبق فراشي برعب واتغطى من خوفي. وقلبك يردك علي جو المخدة الصبح عايف لي مصروفي. بويا القبر من خذك دبرة العيشة صدق بس عازتك عاز. الله. بويا القبر من خذك دبرة العيشة صدق بس عازتك عاز. الشايل حملنا عمر ينشال بجنازة. الله. الشايل حملنا عمر ينشال بجنازة. تذكر بيوم ردت اطلع وياك وقلت البس هدومك عدل بالباب راح انتظر. تاريك تصرفني جيب لي سكت البكي من البس هدوم وركض والقاك عايفني. الله الله. بويا جيب لي سكت البكي من البس هدوم وركض والقاك والقاك عايفني. تقبل تحب لك شخص ما لازم تفوفه. الله اكبر. تقبل يعوفك لحد ما توصل المرحلة توقف قبال المري وتموت من البكي وقلبك يقول لك كذب ما نقدر نعوف. الله الله. من كورت بالنجف والله ما ناوى اجد تفقن قدامي علي واثنينهم صيحا خل ناخذه يشوف. الله الله. يا سلام. يا ابويا سلام. قالوا لك من كورت بالنجف. من كورت بالنجف والله ما ناوى اجد إيه. اتفقن قدامي علي واثنينهم صيحا خل ناخذه يشوف. الله. ابويا قالوا لك ما عندهم ابو متمردين وما لهم رداد وانت بفشلتك رديت. كذابين الهسه انضم جقايرنا احترام صورتك بالبيت. الله. ابويا قالوا لك ما عندهم ابو متمردين وما لهم رداد وانت بفشلتك رديت. كذابين الهسه انضم جقايرنا احترام صورتك بالبيت. عفتنا اربع اولاد مدللين وام وما قل لك العوز سوى بس مجبور حط له خيط وابره وجايب اعمى وياه وقالت نحى ذا يلقى. الله. ومن عندها وعرفت الاعمى ما يلقى. ما ترسوا مكانك زلم بالديوان وما سدوا قعدتك من يحط الزاد. الله. تزوجنا وكبرنا والايام ركاض واطفال القبل بالشارع يلعبون زلم صارت وعدها اولاد. الله. احسنت. زلم صارت وعدها اولاد.